في اغاني منتشره الفتره دي وناس كتيره بتعمل عليها فيديوهات، والاغاني دي معانيها مش حلوه خالص ومعانيها سلبيه. زي اغاني احمد سعد الجديده، اللي هي مش عارفه، مش فاتح تاني الباب، انا حظي كله هباب، ولا انا مكتوب على قورتي جرحني، حاجات بالمعنى ده. بجد يا جماعه خلي بالكم من اللي انتوا بتقولوه لنفسكم واللي انتوا بترددوه، اللي انتوا الحاجات اللي انتوا بترددوها دي هي اللي هتنعكس على حياتكم. انتوا يعني هتلاقوا علاقاتكم مش كويسه، هتلاقوا حياتكم مش كويسه، هتلاقوا جواكم يعني زي نار. بجد الاغاني اللي فيها نار وشرار وولعه وقلبي معرفش مجروح، الكلام ده كله بينعكس فعلا على علاقاتكم وعلى نفسياتكم. نخلي بالنا من اللي احنا بنقوله لنفسنا واللي احنا بنردده، ما نسمعش الاغاني اللي فيها المعاني دي خالص. الغوها، اسمعوا اغاني ايجابيه او كلام ايجابي. بجد الموضوع ده مهم جدا جدا. يمكن ناس كتيره ما بتاخدش بالها وبتسمع الحاجات دي عادي عشان بقى توصف حالها، لا بالعكس، انتوا كده بتزودوا الحاله اللي عندكم. بدلوا الحاجات دي بدلوها باغاني ايجابيه او بكلام ايجابي. وفعلا انا اتمنى لما يكون في حد مشهور واغانيه بتنتشر، يعني والناس بتحب اغانيه، اتمنى فعلا ان هو يقول حاجات ليها معاني كويسه ويكون ليها تاثير ايجابي مش تاثير سلبي. يعني ناخد بالنا بس من اللي احنا بنسمعه وبنردده لنفسنا.